مش الشهور الميلاديه اللي احنا بنستخدمها دلوقتي طلعت متسميه على اسامي الهه. الهه كانت موجوده عند الرومان، ومش بس الهه، ده في شهور متسميه على اسامي احتفالات كانت عندهم او الحكام بتوعهم او الارقام اللي كانوا بيستخدموها. بس قبل ما اقول لك معنى اسم كل شهر، في معلومه مهمه لازم تكون عارفها الاول. التقويم الروماني القديم السنه فيه ما كانتش 12 شهر، كانوا 10 شهور بس، وكان بيبتدي في شهر مارس. وبعد شويه جه حاكم روماني تاني وضاف على التقويم القديم ده شهرين، يناير وفبراير، فبقى التقويم 12 شهر عادي زي دلوقتي. والمعلومه دي مهمه في ايه يعني؟ هتعرف بعد شويه. تعالوا بقى ناخد الشهور بالترتيب زي بتاعنا دلوقتي. شهر يناير نسبة لإله عند الرومان كان اسمه يانوس، إله البدايات والنهايات، وهو كان متمثل عندهم على شكل تمثال ليه وشين، وش عجوز بيبص على السنة اللي فاتت، ووش شاب بيبص على السنة الجديدة. فبراير نسبة لإله اسمه فبراوس، وكان ليه احتفال اسمه فبروة، وده بمعنى الارتقاء أو التطهير من الذنوب. شهر مارس نسبة للإله مارس، وده إله الحروب، لأن عندهم في الغالب الحروب كانت بتبتدي بعد ما يخلص الشتاء. شهر إبريل ليه رأيين، الرأي الأولاني إن هو جاي من كلمة أبريري بمعنى التفتيح، لأنه بيعتبر بداية فصل الربيع اللي فيه الزهور بتتفتح. والرأي الثاني إن شهر إبريل نسبة للإلهة أفروديت إلهة الحب. مايو نسبة للإلهة مايا إلهة الربيع والخصوبة. وشهر يونيو نسبة للإلهة جونو إلهة الزواج والإنجاب. شهر يوليو بقى اسمه مش منسوب لآلهة، هو اتسمى على اسم يوليوس قيصر، وده كان علشان يكرموه بعد ما مات لأنه اتولد في الشهر ده. أغسطس بقى نسبة للحاكم الروماني أغسطس، واللي قرر إن هو كمان ياخد له شهر ويعمله باسمه، يعني هي جت عليه. نيجي بقى لشهور سبتمبر وأكتوبر ونوفمبر وديسمبر. الأربعة دول كانوا متسمين على أسامي الأرقام اللي كانت عندهم. سبتمبر جاية من سبتم اللي هو 7، أكتوبر جاية من أكتا اللي هو 8، نوفمبر من نيفم 9، وديسمبر من ديسم 10. لا ثانية واحدة بقى، ازاي سبتمبر واكتوبر ونوفمبر وديسمبر يبقوا 7 و8 و9 و10؟ هنا بقى هنحتاج المعلومة اللي قلناها في الأول، إن السنة عندهم في التقويم القديم كانت 10 شهور بس، وهم كانوا سموا الشهور دي على الترتيب بتاعهم في التقويم القديم. فلما اتعمل التقويم الجديد واتضاف عليه يناير وفبراير، أماكنهم اتغيرت في التقويم، بس هم بقى كسلوا يغيروا أساميهم، ده كانوا ما صدقوا حفظوها أصلا.